الصراحة انا مستغرب، والله الا مستغرب انه دابا العيد بلا حول. تيقني يا عزيزي الا قلت لك شو انا لابس القشاب ومحيح ضرب احسن بارفان فيك يا دوله. صراحة بارفان هادي 30 درهم. والريحه والاجواء راه ناقصانا ديك اللعيبة ديال باع، ديك باع باع، والله الا ناقصانا والله القسم. راه ما يحس بها غير اللي مولف بها، موالف يعني نسمعو باع ونجيب التونسي نجيب الفاخر، ارا لا خويا الصغير خوتو الدري الكبير، شكون اللي غيذبح شكون، ويلي ودير نضاضرك حيد دير جيب كاسكيط. قلت العام هذا تمشي تصلي غادي تجي غادي داك السيدي اللي جابو ديال الشوا واللي جاب الدواره على الحبس الغباق الغباق، فهمتي؟ انا راه اصلا بقيتي فيا ودير لك فيديو، دير لك فيديو باش تحيد به الملل ديال هاد العشية هادي، فهمتي؟ وياك جد بوك تمشي عند ال ex تمشي تدوي مع هاد الملل هذا راه كيدوز 3 ايام، صبر ولا نعس ولا كل كينه ونعس، صرف السيرو نعس ونعس. الا ال ex ما تمشيش تقول لي واش مباركة ولا تبغي ترجع العلاقة، راه هادشي اللي كدير فيه راه ما مزيانش. دابا المغاربة كاملين كتلقاهم متفقين على حاجة وحده في العيد، وهي صله الرحم. غير هما كلهم كيتسنى شي يجي عند شي، وكلشي كيوجد الصالونات الويدار داك الناريات. راه دابا سي سيمانه وهي كتخمم، ما خلات القناة ديال الدار، ما خلات الشراجم، ما الجيران دابا تدق عليهم كتقول لهم الا كاينه شي خمله ولا شي حاجة غوتوا لي. وهذا الشيء راه الوالدة الطبيب قال لي ارتاحي، قال لي الحاجة ارتاحي انت راه كبرتي في العمر. امي لا، امي ما كترتاحش، امي لا، امي كتجتهد، انسانه مجتهدة، تصيد تصبن تعجن طيب تغسل، كاينش الراحة، كاينش. هي اللي كطبق ديك المقولة ديال ما كاينش الراحة في الدنيا. هذه هي الام المغربية. انا الوالدة ديالي فاش يجيو الضياف عندنا في العيد الكبير شنو كتقول لهم؟ فاش كتبغي تواسي شي واحد فاشل من ولاد العائلة شنو كتقول ليه؟ كتقول له انت ولدي ابراهيم راه فاشل اكثر منك، ها هو ضحك فرحان واكل شارب كيلوطو راه متقوب راه ديما نغسلو ليه. كتقول تتسولني الوالدة كتقول لي علاش ما كتجلسش معنا عند عباد الله؟ اش غنجلس؟ اش غنجلس وانت اساري كاملين عطيتهم عباد الله؟ كتقول لك انا ما نقولش انا سرك في بير، وديك البير فيه خالتي، خالتي عندها كاع les contacts. هاد خالتي هادي راه عندها واحد البنت كتجي توصل الدار وكتقول لينا انا راه بنتي لبنى كبرات، ولا كبرات ديال دار العجاج اش غنديروا لك ليها؟ والزوينه كتقول ليها والله ما كرهت ولدك حمادة لبنتي لبنى. شنو هو؟ راه حمادة مسكين راسهم ما هزوش، بقات على لبنى، دير لبنى لشي حمادة اخر ديه. راه حنا درنا لك فيديو باش انت الملل ما يجيكش، وانا سيدي غادي نقول لك عواشرك مباركة، نعيد على راسي. مالك اصاحبي؟ بنادم تيعيد على راسو، بنادم ما يعيدش على راسو ما شاف كيدير. سير يلا يلا سير عيد، سير عندك دوي مع ال ex، يلا سير عليا. عاود ديما دير لا like لا abonner، سير كتفرجوا اصاحبي دايرين بحال الشبح ما ديروا والو. ها سيروا ولفتكم انا والله الا ولفتكم ما كديروا والو. ها سير وانت سير بحالك.